الدرهم الالكتروني جاي جاي، والناس اللي كيقولوا خزعبيلات ما بقى والو. البنك الدولي راه خدام وانتم في دار الفلون، وملي كنقول لكم شريو الذهب فكتبقاو تضحكوا في التعليقات، ولكن غادي يجي واحد الوقت اللي غتوقفوا على هاد الهضرة هذه. السلام عليكم. خزعبلات بلاتي يا وليدي، بلاتي يا وليدي، غادي نوريك بعويناتك. غادي تنعس ولا غد ليه الصباح غادي تمشي تيري فلوسك وما غادي تخرج لك لا فلوس ولا هم يحسنون. للأسف الشديد تنحاول ما أمكن أنني ننور طريقكم ونجيب لكم معلومات اللي ما كيتكلم عليها إلا الشرفاء وإلا القليل القليل، معلومات ما كتسمعوهاش لأنهم ملاهيينكم في الكرة القدم، ملاهيينكم في موازين، في الشطيح والرديح والتفاهات. أسمع سيدي، أنا لا أتكلم من فراغ. بعد كورونا عالم جديد يناديكم، عملة واحدة رقمية، دين واحد، قانون واحد، وزيد وزيد من مخططات 2030. سير اقرا. لماذا أمة اقرأ لا تقرأ؟ علاش ما كتبغيوش تقراو؟ قريبا غادي يخرج إلى حيز الوجود الدرهم الإلكتروني، العملة الإلكترونية. الفلوس ما غاديش تبقى تدور. داكشي علاش وصيتكم ووصيتكم وقلت لكم اللي عنده شي فلوس يخرجها ويبرع راسو ويبرع وليداتو، وشريو الذهب، شريو السبائك الذهبية بالشواهد. وفي المغرب شريو اللي قلت لكم. نتوما الناس اللي في المغرب شريو اللويز وخرجوا فلوسكم من البنك، راه قريب وغادي تشوفوا بعويناتكم الكاش ما غاديش يبقى يدور، باش يبقاو عارفينك فين مشيتي وفين جيتي وشنو دخلتي وشنو كليتي وشنو شربتي. غادي يتحكموا فيك بغيتي ولا كرهتي، مادام انك مديتي يديك لديك اليبره المسمومه. فهذه كانت البداية وكانت جس النبض. مادام انك تصيدتي ومديتي يديك وجد راسك. وانا غادي نتكلم على الدرهم الالكتروني اللي غادي يدخل كذلك للمغرب، وراه تكلم عليه المدير ديال البنك المغربي. ايوا اللي بغى يفهم يفهم.